هنجرب بكره تستحق ان شاء الله. اقعد الكابتن مجدي جاهز. مش جاي معاك يا كابتن؟ جاهز. يلا عشان حاج محمد ابو السعود رئيس النادي الاسماعيلي، وكابتن محمد شعبان زيكا. خش جنبهم مشادي برضه عشان انت صاحب الفرح. وطبعا استاذ مجدي مجاهد رئيس مجلس اداره جمعيه دراويش للنهوض بالرياضه. حاج محمد يعني زيكا لسه واصل حالا دلوقتي اسماعيليه، تقول له ايه؟ احنا في شارع السلطان حسين، الشارع كله مليان، تقول له ايه؟ هو بعد اذن الحاج محمد، هو الحاج محمد مش هيقول لان هو صاحب الفرح، احنا المفروض نقول لان احنا الفرح فرحنا، احنا بنقول له الحاج محمد متشكرين على الصفقه دي، انت عملت صفقه يمكن من ايام اوتاكا ما جبتناش، والحمد لله هي جايه المواليد برضه زي اوتاكا جايه المواليد، وان شاء الله زيكا هيبقى امتداد لاوتاكا وامتداد للاعيبه الكبار اللي جم النادي الاسماعيلي، ومرحب بيك يا زيكا في السعوديه، وان شاء الله ان شاء الله تبقى حاجه كبيره بفضل ربنا وفضل الجميع عليك. زيكا تقولي الاستقبال شعب اسماعيليه ليك؟ والله يعني بشكرهم كلهم، وان شاء الله كده انا هحاول على قد ما اقدر ان انا اساعدهم وابقى سبب من اسباب سعادتهم، ونحاول ان شاء الله نرجع الاسماعيلي بتاع زمان بتاع البطولات، وان شاء الله كده تبقى حاجه تبسطنا كلنا، يعني ابقى انا اضافه للنادي والنادي يضيفني برضه ان شاء الله. شادي الهادي ما نامش بقاله شهر. شادي مبروك نصر 56. مبروك ويوم متعب. هقول لك حاجه يعني بجد، يعني اكتر واحد يستحق الشكر ده كله طبعا سيد العميد، عمل مجهود خرافي، بس انا ما عملتش حاجه. زيكا اقسم بالله لو مهما قلت اللي عمله امبارح والخطفه اللي اتخطفها ان هو يطلع من ايديهم تاني بالليل، وان هو دلوقتي يكون موجود في اسماعيليه، اكبر مخرج في هوليود ما كانش يعمل حاجه زي كده. يعني بجد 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 انا بقول ان زيكا عمل موقف رجولي ما حصلش، يقدم المقدم بتاعه كله يدفعه للمقاولين عشان يساعد الحاج ان احنا نخلص الموضوع، في ساعتها النهارده اللي شاف الدنيا في المفاوضات ازاي، الموضوع يعني كان يعني تكه والموضوع يخلص مننا بجد، لولا ان زيكا والده راجل محترم جدا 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 جدا، يعني فوق ما تتخيلوا. والده بيكره الاهلي. والده بيقول لي هادي خشبه انت اخوان مالكش دعوه بينا وبتاع، احنا ناس وطنيين وحاجات زي كده. وبشكر حسين امانه الله، حسين ابو سعود امبارح قام معايا بواجب جامد جدا بالليل. الحمد لله خلصنا الموضوع في الدقيقه الرابعه من الوقت بدل الضايع. شكرا. محمد عايز اقول حاجه بس، ببعت رساله لجماهير النادي الاهلي والنادي الاهلي، بقول لهم متشكرين قوي قوي على الصفقه اللي احنا خدناها من على حجركم.